السلام عليكم الحباب البعاد والقراب. حنا هاد السيمانة هادي كرمنا ربي بالشتا، ها هي دابا الحالة ديالها، الغمام والبرد بارد تبارك الله. دابا ان شاء الله جات اول السيمانة، ودابا هي تاني اليوم غادا تصب ان شاء الله. شوف السما كيفاش دايرة والبرد والغمام، وحنا فرحانين بها بزاف. هادي شي 3 سنين ولا وهي قليله، دائما قليله. دابا فرحان الفلاح، دابا فرحان وناشط مع راسو، غيبدا العام ديالو ان شاء الله. نطلبوا من الله التيسير، يجينا العام زين وفرح الكبير والصغير ان شاء الله. حنا ملي كنا صغار كنا نبقاو نلعبوا فيها، داك الزمان كنا نلعبوا فيها ونغنيو عليها، زعما بحال الاناشيد كنقولوا على الشتا فرحانين حنا الوليدات، كنقولوا ها الشتا صبي صبي، ها ولادك في قبي، ها امك غادا وطيح، ها باك داه الريح. اناشيد كي داير، ولكن الله يرحمهم ويوسع عليهم والدينا، كانوا عندهم الخاطر لينا، ما كانوا يعنفونا ما كانوا يضربونا، الله يرحمهم ويوسع عليهم. كنا اللي نلعبوا كي بغينا ونديروا كي بغينا. ايوا هذا زمان اخر هذا. دابا ولاو الوليدات كلهم على التليفونات، ما تلاو يلعبوا في الشتاء، ما تلاو يلعبوا في الغايس، ما تلاو. والله الا لا داك الزمان ديالنا كان زين بصراحة. ما تنقولوا على الشتاء، الشتاء صبي صبي وولادك في قبي، ولادك في قبي، وامك غادا وطيح وباك داير. شوف النشيد عندنا كي داير، ها هو تا هو ولا بغي. والله غني على الشتاء، غني هاكاك، فرح فرح هاكاك. والله الا زوينة عندكم هاد الاناشيد احسن من ديالنا حنا، امك غادا وطيح وباك داه الريح. يا ودي يا ودي كاين حاله. شو الغمام. ونديو الخماره ما تاكل، المرة راها مربوطة. ها هي بدات الشتا، ها تبارك الله، ها هي الشتا بدات، ها الخير بدا، ها راه بدا، ها راه يلاه يرضي عليك. هاكاك هاكاك، ها هي بدات الحبيبة، ها هو بدا الذهب طيطيح، وبدات الصحة وبدا الرزق. مرة ندخل بيها قولي سير تلعب لك مع راسك، ما كاش غيوقع لك. لا لا نقول لك واحد الحاجة، هاي التريكو هي وتقول لي لا. هاي كتصب. الحدق راه جاره. عاسر عاسر من الخيمة، دخلها من الداخل. سارحت تبارك الله، سدات. غمام. الشتا بارك الله خيرات، الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا ربي، يا ربي تكمل فرحتنا ويتهناو خوتنا في فلسطين، يتهناو ويعطيهم ربي التاويل، يعطيهم ربي الحل من عنده يا ربي الحبيب، يا ربي اللي كان شموش وكانت قوايل وكان صهد ورجع شتا ورجع برد ورجع فرحة على لا المغاربة مساكن كان توحشوا الشتاء 3 سنين هذه وهي قليله. هاد الفليفلات تا هما تيتسقاو. الله يعطيها لنا على قد النفع، امين يا رب العالمين. هي الجهد تبارك الله. الكرم تيتسقى. الدالية هي تشبعنا الإقامة هامل طبق. بعد فرحانة مع راسها بالشتا، فرحانة بالشتا، ها قولي فرحانة. سبحان الله، الله كيخلقو ربي. شوف هاد المرا حتى هو هاد الجبل عندي تا هو تيتغسل بالمياه، ديك الغبرة اللي كان طايره عليه في الصيف وهادي كلها تغسلات. هاي تجاهدت تبارك الله. خيرات.